مساكم من حلاكم، مساء النور والسرور مع بقبي عبير الزهور، لأحلى رنوتات حلوات، لأحلى متابعات وفيات، لأحلى أخوات في الدنيا أكل. وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا لاباس. اليوم طلت عليكم رنوتتكم ب nouvelle vidéo، j'espère يعجبكم ان شاء الله. la vidéo تاع اليوم حبيت يكون تحدي لبداية عام جديد بإذن الله تعالى. التحدي هذا درته مع نفسي، ونتمنى الكسولات اللي كيما أنا يديروه ويتحداو نفوسهم. التحدي هو تحدي حوض نظيف. كما تعرفوا حبوباتي، مع التربية ومع الأولاد أكم تعرفوا مؤخرا تكاسلت، عدت لما عندت علاش نخليهم الغدو صباح كي نجي ندير فطوري ولا نقول نحيهم عليا. لا، انا راني ناخذ اللوبيا تاعي، هذا الروتين الليلي شاركته معاكم، واش ندير في الليل واش ما نديرش. هنا راني ناخذ اللوبيا تاعي، وجدت القهوة قصدي للزوج تاعي من داك الغدوة يلقاها واجدة. كي نوض مع الصباح نحط له البلاس يطيب، وجدت له قهوته حطيتها à côté. قلت لكم التحدي هو واللي هو تحدي حوض نظيف. مؤخرا قلت لكم كنت كسولة وكنت نخلي الماعن تاع العشاء للغدوة من ذاك، يبان كنت نتحدى نفسي وندير تحدي حوض نظيف. عليها عليا انايا كل صباح نوض ماذا بيا نلقى كوزينتي نظيفة، نلقى ماعني نظاف مسقمين في بلايصهم. يبان قلت لكم حبوباتي درت التحدي هذا والحمد لله نجحت فيه، وعدت كل يوم من نوض مع الصباح نلقى كوزينتي نظيفة. يا ربي غير نوجد الغدا ولا ونوض لفطوري نوجد غدايا ونقعد، هذاك الوقت اللي قاعدة فيه يا ربي نمسح الدار ولا كش ما ندير حاجة خفيفة وخلاص، ولا نغسل قش ولا لهنا. كيما قلت لكم حبوباتي روتيني الليلي، هنا قلت لكم راني ناخذ اللوبيا تاعي، وجدت الفطور للزوج تاعي ربي يخليه ان شاء الله وربي يحفظه. ولهنا القش تاعي كنت غسلته، وراني نطبق فيه باش نعاد لكم طريقه برك كيف نطبق سراول تاع جين والتريكويت. لهنا السروال تاع جين هذا شفت وحده كوريه normalement في الفيس حاطه الفيديو هذا، قلت نجرب الطريقة هذه نعتمدها. ما يديلكمش بلاصة بزاف. دوك نعدلكم حبوباتي تبعوني بشوية. ما تنساوش بلا ما نوصيكم كالعادة والعوايد، كثروا لي بلي like و partage مع حبيباتكم اصحاباتكم باش تعمل فايده باش تكبر عائلتنا، عائلة رنوده الصيفية. تعيشوا زينات وربي بقي عليكم الستر. لهنا كما قلت لكم حبوباتي هذه الطريقة تاع وحده كوريه اعتمدتها ولقيتها مليحة عجبتني، قلت نشاركها معاكم. نجيبوا ال côté هذا منا وال côté هذاك ملي وندكوهم منا ومنا ونطبقوه. دوك تشوفوا حبوباتي كم التحدي تاع اليوم هو تحدي حوض نظيف. تصبحون على حوض نظيف على واقع اجمل. يلا يا الكسولات اللي انا دوكا ما عادش كسوله، انا نهضر على الكسولات اللي مازالوا. نوضي قفضي على ذرعيك، شمري على ذرعيك، روحي غسلي مواعنك حبوبتي باش كي تنوضي مع الصباح تقابلك كوزينتك نظيفة الله الله عليها، وهذوك المواعن مستفين. واش نقول لك، واش نقول لك، روحي حبوبتي شمري على ذرعيك كيما قلت لك، اتكلي على ربي سبحانه وغسلي مواعنك وحطيهم لي à côté يستقطروا، ووجدي فطورك وفطور ولادك حطيه ليها ثاني. كي تنوضي مع الصباح تحطي فطورك لولادك ونفسية جديدة وما شاء الله عليك. كان هذا التحدي تاع اليوم حبيت نشاركه معكم يا زينات، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. وبما اننا بصدد نهضروا على التحديات حبيت ندخل معكم في موضوع واحد اخر واللي هو تحدي جديد فريد من نوعه، واللي هو تحدي صلاة الفجر. وش رايكم حبوباتي؟ وش رايكم نديروه مع بعض لمدة 15 يوم هكذاك باش نشوفوا اللي ما يصليوش في وقته يعود يصليوه في وقته. نديرو تحدي مع بعض انا وانتوما. ونصور لكم les étapes وكلش، يعني كلش بالامانة وكلش بالصدق، باش نكونوا صادقين مع بعضنا، نشوفوا est-ce que رانا مواظبين عليها قد قد ولا. هذا هو la vidéo تاع اليوم حبوباتي، نتمنى من كل قلبي انه نال استحسانكم. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ديروا في بالكم ديما بلي نشتيكم ونموت عليكم، تهلاو لي في رواحتكم لانكم غاليات وبزاف عزيز على قلبي. يلا حبيباتي، سلام في الختام.